لما يكون عندك اقتصاد قوي قائم على الزراعة والصناعة والتجارة، ده غير احتياطي من الذهب. لما يكون عندك جيش قوي قادر على حماية حدود وبيضيف مساحات تحقق لك عوائد. لما تسعى للاستقلال وتقرر إنهاء التبعية، فلازم يكون عندك عملة محلية وطنية. لكن مع مرور الزمن تهدم المبدأ اللي بدأت بيه قصة عملتك وتعيد بإيدك من تاني التبعية والهيمنة، ويبقى الاقتراض هو الأساس. لما تتحول من واحدة من أقوى عملات العالم إلى عملة بتقل قيمتها مع كل طلعة شمس، فكان يا مكان. أنا أقدم واحد في العمارة. ده أنا تاريخ إيه؟ في منتصف سبتمبر 2022 أعلنت الحكومة المصرية نيتها إصدار وسك عملة معدنية جديدة هتكون من فئة 2 جنيه. وصرح اللواء حسام خضر رئيس مصلحة سك العملة التابعة لوزارة المالية المصرية إن الحكومة وافقت على إصدار وسك عملة معدنية فئة 2 جنيه، وإن القرار ده في إطار التسهيل على المواطنين في حمل الفكة، زي ما كتير من الدول عملت مع عملتها زي الجنيه الاسترليني واليورو وكمان الدولار الكندي. وقال اللواء حسام خضر رئيس مصلحة سك العملة إن إصدار عملة معدنية من فئة 2 جنيه هو إضافة لفئات العملات المصرية وليس استبدال. وأكد إن التداول سيظل مستمر بالعملات المعدنية فئة جنيه ونصف جنيه والربع جنيه، وإن مصلحة سك العملة هتفضل توزع 1,000,000 جنيه يوميا من مختلف الفئات اللي بتنتجها، وهي الجنيه ونصف الجنيه وربع الجنيه، إضافة لضخ كميات إضافية من فئة 2 جنيه بعد إقرار التصميم والمواصفات الفنية. وبكده هتبقى فئات الجنيه المصري الورقي والمعدني بقيمة جنيه و2 جنيه و5 و10 و20 و50 و100 و200 جنيه. طبعا ورغم التصريحات الرسميه اللي بتقول ان طباعه 2 جنيه معدن كل هدفها التسهيل على المواطنين، الا ان ردود الافعال اختلفت حوالين القرار ده. في اللي شايفه قرار عادي وانه مش هيفرق كتير في قيمه العمله ولا هيفرق في حاجه في سبيل تحسين الاقتصاد المصري، وفي اللي شاف ان قرار اصدار 2 جنيه هو بدايه لالغاء ال1 جنيه، خاصه مع انخفاض الجنيه المصري قصاد الدولار الامريكي. يعني في 20 سبتمبر 2022 الدولار الواحد بقى ب 19 جنيه و46 قرش وفق اسعار البنك المركزي، ومن اول الشهر تقريبا والحكومه بتخفض الجنيه قصاد الدولار قرشين مثلا اكتر او اقل كل يوم او يومين تقريبا، واللي البعض اعتبرها محاوله من الحكومه في خفض تدريجي للعمله، تدريجي قبل قرار التعويم المنتظر، علشان في لحظه تنفيذ قرار التعويم ما يكونش الخفض بشكل كبير مره واحده. وده بحسب البعض معناه انه متوقع في اي وقت ان الدولار الواحد هيكون ب 20 جنيه من قبل التعويم، ودي الاسعار الرسميه في البنك المركزي والبنوك المصريه، لا سعر صرافه ولا حتى سوق سودا، اللي بيوصل فيها في سبتمبر 2022 ان الدولار الواحد بيساوي 25 جنيه تقريبا، وده بعد ما كان الجنيه المصري في وقت من الاوقات واحد من اقوى العملات في العالم، وكان الجنيه المصري الواحد بيشتري 5 دولار امريكي. ده كان امتى؟ علشان نجاوب على السؤال ده تعالوا نستعرض حكاية العملة المصرية وقصة الجنيه المصري. في 1805 ومع بدء فترة حكم محمد علي باشا، وقتها مصر كانت تابعة للدولة العثمانية، وكان أحد العملات المتداولة ساعتها هو القرش العثماني، بالإضافة لعدد تاني من العملات الأجنبية، وده وفقا لما ذكره الكاتب أشرف رضا في كتابه فنون مصرية على العملات الورقية. كان المصريين معتمدين في تعاملاتهم عموما على تداول العملات الذهبية والفضية. الكلام ده فضل لحد سنة 1834 لحد ما بدأ محمد علي في إنشاء نظام اقتصادي خاص، نظام قائم على الاحتكار التام، واللي بموجبه أصبح محمد علي باشا هو المالك الوحيد للأرض الزراعية في مصر، وكمان بقى في إيده التجارة والصناعة. نام المصريين ليلتهم أصحاب أملاك أو موظفين وعمال عند الغير بمزاجهم، صحيوا الصبح لقوا نفسهم كلهم شغالين عند محمد علي أو عند الدولة غصب عنهم. وفي خلال الفترة دي وحتى سنة 1836 كانت مصر من غير عملة نقدية خاصة بيها، إلى أن أصدر محمد علي باشا قرار بإصدار عملة محلية، عملة هتكون مبنية على نظام المعدنين الذهب والفضة. وبالفعل ظهرت قطع نقود معدنية عرفت باسم الريال الذهبي، وزيها الريال الفضي. أيوة، أول ما سمت مصر عملتها سمتها الريال. وفي 1836 بدأت مصر للمرة الأولى تسك عملتها المحلية، ويمكن كل اللي فات ده يعتبر نتائج لحرب محمد علي ضد الدولة العثمانية ومحاولاته للخروج من تبعيتها الاقتصادية، سواء النظام الاقتصادي اللي فرضه أو العملة الجديدة
الجديدة اللي سكها، اللي لما طرحت للتداول كانت عملة قوية، وده زي ما وضحنا قبل كده انها عملة مرتبطة بتوفر معدن الذهب والفضة، وكمان بسبب تنوع الاقتصاد المصري اللي كان بيعتمد بشكل كبير على الزراعة والصناعة والتجارة، وبلا شك قوة الصادرات خاصة القطن المصري. وفي 1848 يقرر الباب العالي في اسطنبول تعيين إبراهيم باشا واليا على مصر بعد مرض محمد علي باشا اللي توفى بعدها بسنة تقريبا، وتكمل العملة المصرية المسير في ظل حكام مصر من بعد محمد علي، إبراهيم باشا، عباس باشا الأول، وصولا لعهد محمد سعيد باشا اللي تولى حكم مصر سنة 1854. اهتم سعيد باشا بالزراعة والتجارة وحاول تحسين أحوال الناس بأنه خفف الضرائب على الشعب وساهم في تحسين حال الفلاحين بأنه منحهم الحق في تملك الأراضي، وكمان لغى نظام الاحتكار للمحاصيل الزراعية وأسس فور توليه الحكم شركة الملاحة النيلية، وبعدها ب3 سنين أسس شركة الملاحة البحرية وكان اسمها الشركة المجيدية. ورغم اللي فات ده اللي هو يحسب ليه، إلا إن قبل عهد محمد سعيد ما كانش فيه أي ديون خارجية على مصر، وده بسبب رفض محمد علي باشا القاطع لأي استدانة من الخارج، لأنه كان يخشى من إن الديون تورطه وتكون سبب لتدخل أجنبي في مصر، وده كان أحد أسباب توسع محمد علي في ضم أراضي جديدة لحكمه، واللي كانت أحد أسباب زيادة إيرادات الخزانة العامة لمصر خلال عهده، واللي كانت سنة 1805 حوالي 4 مليون فرنك علشان توصل ل 90 مليون فرنك سنة 1838، كل ده بدون أي اقتراض. ومن بعده حافظ برضه حاكم مصر عباس حلمي الأول على نفس الموضوع، الرفض التام لأي سلف أو ديون أجنبية، رغم إنه كان بيتعرض عليه زي ما كان بيتعرض على محمد علي، لكن عباس حلمي الأول رفض تماما لدرجة إنه ما سمحش حتى بإنشاء بنوك أوروبية في مصر. ولكن بعد وصول محمد سعيد باشا للحكم عرفت مصر الاقتراض، وكانت الديون دي هي بداية الأزمات والتدخل الأجنبي. وفي سنة 1859 بدأ حفر قناة السويس بعد ما منح محمد سعيد باشا حق امتياز حفر القناة إلى فرديناند دي ليسيبس السياسي الفرنسي اللي كان شاغل نفسه جدا بموضوع القناة اللي تربط ما بين البحرين الأحمر والمتوسط، وكان سبق إنه عرض مشروع القناة على عباس باشا لكنه رفض، وأعاد عرض المشروع على سعيد باشا اللي وافق عليه رغم شروطه المجحفة لمصر إن شركة قناة السويس اللي هي شركة أجنبية مش مصرية هتتنازل لها الحكومة المصرية عن كل الأراضي المطلوبة لإنشاء القناة وترعة المياه العذبة تنازل مجاني، وان ترعة الاسماعيلية هيتم تحصيل اجر من كل من يستفيد من مياهها، وانه سيتم فرض رسوم على السفن المارة في القناة او الترعة. وبخصوص الارباح فمصر هتحصل على 15% بس من صافي الارباح، وهتاخد الشركة حقوق الامتياز دي وغيرها لمدة 99 سنة من تاريخ افتتاح القناة، بعدها تؤول الشركة للحكومة المصرية. وبالوصول لسنة 1860 ومصر لسه تحت حكم محمد سعيد باشا، صحيح كانت مصر واحدة من اقوى دول العالم اقتصاديا، الا انها برضو كانت غرقانة في الديون، خاصة بعد ما فتح سعيد باشا البلد للأجانب وسهل شغلهم واستثماراتهم، فزاد عدد الأجانب في مصر اللي أنشأوا البنوك الأجنبية وما يشبه شركات الرهن العقاري والقروض. وبدأ الوالي محمد سعيد باشا في التوسع والاستدانة من البنوك دي، من وراه صار كتير من المصريين خاصة الفلاحين اللي استلفوا من البنوك أو ما يعرف ببيوت الرهن، لدرجة إن مع وفاة محمد سعيد باشا ونهاية حكمه سنة 1863 قدرت ديون مصر وقتها ب 11 مليون جنيه استرليني، يعني في خلال 9 سنين بس هي فترة حكم سعيد باشا مصر بقت مديونة ب 11 مليون جنيه استرليني. الأغرب إن الديون دي ما كانش ليها عائد لا على البلد أو الناس بشكل مؤثر لصالحهم، يعني من المؤرخين اللي كتبوا عن الفترة دي عبد الرحمن الرافعي اللي لما اتكلم في كتابه بعنوان في عصر إسماعيل واتكلم عن فترة سعيد باشا قال إن السبب ورا استدانة مصر إن سعيد باشا عمل مشروعات كان الهدف منها خدمة الأجانب بغض النظر عن وضع الدولة الحالي أو مدى استفادة البلد والشعب بالمشروعات دي، وطبعا أثرت الديون على الاقتصاد المصري وبالتالي أثرت على عملتها بشكل أو بآخر وإن ظلت محتفظة بقوتها. ومن عهد وديون سعيد نروح لعهد وديون الخديوي إسماعيل اللي تولى حكم مصر في يناير 1863، ورغم اهتمامه بالزراعة والصناعة لدرجة إنه أنشأ 19 مصنع سكر في مصر، إلا إنه بالغ جدا في ما يسمى بالمشروعات النهضوية أو المشروعات اللي بتدل على العظمة، فبنى عدد من القصور الفخمة زي قصر القبة وقصر عابدين وقصر راس التين بالإسكندرية، وبنى كوبري قصر النيل وكمان دار الأوبرا. ده طبعا غير إنه قناة السويس كانت أعمال حفر انتهت في عهده، فقرر إنه يعمل حفل افتتاح أسطوري. طب ما الشركة المالكة تعمله؟ لا، هو اللي عمله وكلفه ملايين. وطبعا علشان يبني كل القصور والكباري والأوبرا وحفل افتتاح القناة ويعمل كل الترف والبذخ ده جري واستلف من الأجانب
وزادت الديون في عهد الخديوي إسماعيل بشكل مبالغ فيه. فبعد ما كان مستلم البلد وهي مديونة ب 11 مليون جنيه استرليني، ففي أواخر عهده وصلت ديون مصر ل 126 مليون جنيه استرليني، وده رقم ضخم جدا. يعني علشان نحاول نقرب الصورة، كأنك بتقول دلوقتي 126 مليار دولار، وطبعا هو أكبر من كده بكتير. وطبعا المقدار ده من الديون فتح الباب على مصراعيه للتدخل الأجنبي في مصر، مش بس على المستوى الاقتصادي، ده كمان على المستوى السياسي. فاقتصاديا وفي سنة 1876 أفلست مصر، بمعنى انها اصبحت مش قادره تسدد اقساط الديون اللي عليها. فما كانش من الدائنين الا انهم عينوا مراقبين اجانب على الحكومه المصريه، مهمتهم مراقبه ومتابعه كل الايرادات والمصروفات في الدوله، ويضمنوا ان الحكومه توجه الايرادات لسداد الديون في المقام الاول. وفي 1879 بعدها يعني ب3 سنين تقريبا يتم عزل الخديوي اسماعيل نتيجه بعض الاسباب اللي منها سياسيه ومنها اقتصاديه، بعد ما مارست كل من انجلترا وفرنسا ضغوط على الدوله العثمانيه وطلبوا السلطان العثماني بعزل اسماعيل. وبالفعل تم تعيين الخديوي محمد توفيق اللي تولى الحكم في يوليو 1879، ومعاه التركه الثقيله من الديون واقتصاد مثقل بسداد الاقساط، والمراقبين الاجانب اللي عارفين كل قرش بيروح فين وبيجي منين. وبعد 3 سنين بالظبط من تولي الحكم، وتحديدا في يوليو 1882، ونتيجه عدد من الاسباب المختلفه اللي منها اسباب اقتصاديه ومنها المتعلق بطريقه حكم مصر اللي كانت متجهه للنظام البرلماني واللي فيه صلاحيات الخديوي هتكون اقل، تقرر بريطانيا احتلال مصر. وطبعا يتاثر الاقتصاد المصري سواء نتيجه زياده النفوذ الاجنبي وديون اللي مكتفه الحكومه والبلد وصولا للاحتلال الانجليزي، ويتدهور الحال بالعمله المصريه وقتها، وتعجز دور السك عن تلبيه احتياجات التجار والسوق من العمله، خاصه مع التقلبات وعدم استقرار قيمه الفضه في الوقت اللي كان اغلب الدول معتمده في عملتها على معيار الذهب. وفي سنة 1885 تم التخلي عن تحديد قيمة العملة المصرية بالنسبة للفضة، وتم اعتماد الذهب فقط أساسا للنظام النقدي المصري. ولكن مع عدم قدرة الحكومة المصرية على الوفاء بمتطلبات السوق من الريال الذهبي أو العملة الذهبية، اضطرت الحكومة المصرية إنها تعتمد استخدام بعض العملات الأجنبية داخل السوق المصري، وكان على رأس العملات دي طبعا الجنيه الاسترليني. وفي 1892 يتوفى الخديوي محمد توفيق، ويتولى الخديوي عباس حلمي الثاني حكم مصر، واللي عمل خلال حكمه على التحرر السياسي والاقتصادي من التبعية الإنجليزية، وسعى للتقرب من الشعب المصري ومعارضة السياسات البريطانية. واشتغل عباس حلمي الثاني على تطوير البنية التحتية في مصر، ومنها الطرق والكباري، فأنشأ الطريق الزراعي اللي ربط القاهرة بالإسكندرية، وبرضه الطريق الزراعي اللي ربط حلوان بالقاهرة والقناطر الخيرية، وبنى عدد من الكباري منها كوبري عباس وكوبري محمد علي وكوبري بولاق أبو العلا، وبرضه مد خطوط السكك الحديد بين المدن والمحافظات المصرية، وأمر بإنشاء البنك العقاري المصري والجمعية الزراعية والجمعية الخيرية الإسلامية. ويمكن كان قراره الأبرز اقتصاديا التخلص من التبعية للعملات الأجنبية، قراره في 25 يونيو 1898 لما أصدر الخديوي عباس حلمي الثاني مرسوم خاص منح بموجبه رافائيل سوارز حق الامتياز لإنشاء البنك الأهلي المصري. ورافائيل من أسرة يهودية كانوا عايشين في إيطاليا ثم انتقلوا إلى مصر. ورافائيل سوارز تقدر توصفه بمصطلح اليوم إنه رجل أعمال، امتلك هو وإخواته وأسرته في مصر استثمارات كبيرة، لدرجة انهم وصفوا انهم العائلة اليهودية اللي سيطرت على الاقتصاد المصري. يعني في سنة 1880 كان رافائيل بالشراكة مع مستثمرين فرنسيين هو مؤسس البنك العقاري المصري، وبعدها ب9 سنين منحوا الخديوي عباس امتياز تأسيس البنك الأهلي المصري، ومنح البنك الحق في إصدار أوراق مالية رسمية ولمدة 50 سنة، في حين ان الأوراق المالية اللي هيصدرها هيكون لها أحقية الاستبدال في أي وقت بالذهب الحقيقي. واعتمد البنك الأهلي بالقانون ان غطاء اوراق النقد، الغطاء اللي على اساسه بتصدر العملة كميتها وعددها، هيكون على اساس نص الغطاء ده من الذهب المصري وتحصل عليه بريطانيا. يعني رافائيل سوارز سلم بريطانيا نص رصيد مصر من الذهب الخالص وقتها، اللي بقى يضمن 50% من طباعة العملة المصرية. اما ال 50% التانية فهيكون عبارة عن اوراق مالية بضمان الحكومة المصرية، مع العلم ان العملة الورقية في بدايتها ما كانتش إلزامية، يعني عايز تتعامل بأي عملة تانية او بالذهب او الفضة او بيها هي براحتك، ده طبعا في ظل احتلال بريطاني وفي وسط ان السوق المصري فيه اكتر من عملة. وفي 1 يناير 1899 تصدر اول ورقة بنك نوت مصرية من فئة النصف جنيه، وكان مكتوب عليها 50 قرش صاغ، وكانت عملة ورقية بيتوسطها تمثال ابو الهول ووراه الاهرامات. وفي 5 يناير 1899 تصدر اول عملة ورقية مصرية من فئة الجنيه بقيمة 1 جنيه مصري، ويتقرر تثبيت سعر صرف
صرف العملة المصرية الجديدة قصاد معدن الذهب على أن يكون السند الواحد بيساوي 7.43 جرام ذهب، وده طبعا زاد جدا من قوة العملة الورقية الجديدة في السوق وعند الناس. وفي 10 يناير 1899 تصدر فئة جديدة من العملة وهي فئة ال5 جنيه، وبعد حوالي 10 شهور بس من قرار الخديوي عباس وتحديدا في 3 أبريل 1899 ولأول مرة يصدر البنك الأهلي المصري الأوراق النقدية للتداول تحت اسم الجنيه المصري، وكان أول جنيه هو المشهور باسم الجنيه أبو جمالين، وده علشان وجه الجنيه الأول اترسم عليه صورة جمالين في صحراء مصر، في حين الوجه الخلفي للجنيه كان عليه زخارف هندسية وفي وسطها مكتوب البنك الأهلي المصري. وبكده ومن أبريل 1899 أصبح لمصر عملة رسمية ورقية، وبقت سوق العملات المتداولة في مصر بتضم كل من الجنيه المصري اللي هو عبارة عن سند ورقي للتداول وقابل للاستبدال بالذهب، وطبعا كان سوق العملات فيه الجنيه الاسترليني الذهب. ولكن الجنيه المصري سريعا ما أثبت قوته، فبعد سنتين بس من طرحه يعني تقريبا في 1901 كان الجنيه المصري الواحد يساوي 5 دولار أمريكي، يعني ب 20 قرش بس تقدر تشتري 1 دولار. وفي سنة 1912 يتم اكتشاف البترول في مصر، واللي طبعا كان هيمثل مورد جديد للاقتصاد وسبب جديد لتقوية العملة الجنيه، اللي من 1899 وحتى عام 1914 فضل الجنيه المصري بيتداول وفق قاعدة الاستبدال بالذهب. وكانت مصر وقتها اسما تحت نفوذ الدولة العثمانية، والخديوي عباس حلمي الثاني بيتبع اسما السلطان العثماني اللي كان وقتها السلطان عبد الحميد الثاني قبل الانقلاب عليه من قبل حزب الاتحاد والترقي، وإن كانت فعليا مصر وقع تحت الاحتلال البريطاني، واللي لا يزال عباس حلمي الثاني بيرفضه. ولكن مع اقتراب بدء الحرب العالمية الأولى اتجاه نية الدولة العثمانية للتحالف مع الألمان ضد الإنجليز، يتفق الإنجليز مع رئيس الوزراء المصري حسين رشدي باشا ضد الخديوي عباس حلمي الثاني، وفي يوليو 1914 تبدأ الحرب العالمية الأولى. وقبل إعلان مصر أو الدولة العثمانية موقفها من الانحياز لأحد أطراف الحرب، وفي أغسطس 1914 يعلن حسين رشدي باشا إن مصر هتقف إلى جوار بريطانيا في الحرب، وده بدون موافقة من الخديوي اللي كان وقتها في زيارة لإسطنبول. وفي نفس الشهر أغسطس قررت الحكومة المصرية إلغاء قرارها السابق باستبدال الجنيه بالذهب، وبقت العملة الورقية معتمدة كنقد رسمي قانوني، وبدل من الربط بالذهب تم ربط الجنيه المصري بالجنيه الاسترليني، وبقى سعر الصرف ان ب 97 قرش ونص مصري تقدر تشتري جنيه استرليني، وزي ما احنا عارفين الجنيه المصري 100 قرش. والعلم رغم وقوع مصر تحت الاحتلال يعني نهب يومي لثرواتها، قدر الخديوي عباس حلمي الثاني انه يقلل الديون على مصر ويسدد جزء منها علشان تنخفض الديون ل 100 مليون جنيه، ولكن المتبقي برضه مبلغ كبير. والكارثة الثانية هي ديون الفلاحين اللي استلفوها من بيوت المال والرهن العقاري، واللي وصلت ل 43 مليون جنيه، واللي تسبب مع عدم القدرة على السداد في استحواذ الأجانب على ربع الأراضي الزراعية في مصر وقتها وبحكم القانون، ونظرا للخلافات بين الخديوي والإنجليز وتمهيدا لعزله. وفي نوفمبر 1914 أعلنت بريطانيا الأحكام العرفية في مصر، يعني أعلنوا حالة الطوارئ بمفهوم اليومين دول، فأصبح أي مصري سياسي أو غير سياسي يتكلم في الشأن العام عرضة للاعتقال الفوري. وبعدها بشهر تقريبا في ديسمبر 1914 يتم خلع الخديوي عباس حلمي الثاني ويعينوا مكانه الأمير حسين كامل بصفة سلطان مصر حسين كامل، وبكده تكون العلاقة بين مصر والدولة العثمانية انتهت، وأعلنت مصر سلطنة تحت الحماية البريطانية. وبعدها بقى الجنيه المصري اللي لا يزال بيصدر عن البنك الأهلي ولكنه بيسك في دور طباعة العملة البريطانية، تم تغيير شكل الجنيه عن شكله السابق، شالوا الجمالين وبقى وجهه الأول بيحمل صورة معبد خنسو بالكرنك، في حين ظل الوجه الثاني فيه برضه زخارف هندسية وفي وسطها اسم البنك الأهلي المصري. وفي 1916 وأثناء الحرب العالمية الأولى تعلن بريطانيا إنها مش هتقدر ترجع رصيد الذهب المصري اللي عندها، الرصيد اللي سلمه لها رافائيل وقت تأسيس البنك الأهلي وإصدار أول جنيه مصري. قالت بريطانيا أنا مش هقدر أوفر غطاء ذهبي. ولاستمرار عمليات طبع الجنيه المصري التزمت الحكومة البريطانية بإصدار سندات مالية تطبع بموجبها مصر المزيد من العملة على أن تعتبر ديون على بريطانيا، وتتعهد الحكومة الإنجليزية بسدادها لمصر. وفي 1917 يتوفى السلطان حسين بعد ما حكم أقل من 3 سنين، ومن بعد وفاته تصبح مصر مملكة يحكمها الملك أحمد فؤاد الأول. ويبدو نتيجة سياسات الخديوي عباس الاقتصادية والتنموية في مصر، وبرضه بلا شك نتيجة العوائد الاقتصادية على مصر واستفادتها من اندلاع الحرب العالمية الأولى وتدفق الأموال عليها، فخلال فترة الحرب اللي بدأت في يوليو 1914 وانتهت في نوفمبر 1918 استفادت مصر اقتصاديا بالملايين خلال 4 سنين. دخل مصر وقتها 83 مليون جنيه، ومش بس كده، ده كمان انعكست القروض لصالح مصر، بمعنى ان الديون تراكمت على
على بريطانيا زي ما وضحنا، وبقت بريطانيا هي اللي مديونه لمصر، ومش بمبلغ قليل، ده مبلغ 150 مليون جنيه. ونوصل لسنه 1924 ويكون الجنيه المصري على موعد جديد لتغيير تصميمه وشكله. وقتها يكون الوجه الاول للجنيه المصري يتوسطه صوره جمل خلفه مجموعه من البدو اللي قاعدين قدام اسوار القاهره والقلعه، وعلى يمين ويسار الجمل صوره لتمثال من الحضاره المصريه القديمه، وتحت كل واحد منهم مكتوب 1 جنيه مصري، وفي المنتصف مكتوب تعهد بان ادفع عند الطلب مبلغ جنيه واحد مصري لحامل هذا السند. أصدر بمقتضى المرسوم المالي المؤرخ في 25 يونيو سنة 1898. وكما هو المعتاد الوجه الثاني للجنيه المصري مزين بالزخارف الهندسية ويتوسطها اسم البنك الأهلي المصري، وطبعا الفئة النقدية للورقة اللي هي 1 جنيه. وبرضه خلال عهد الملك أحمد فؤاد الأول يتم تغيير شكل الجنيه، والمرة دي في 1926، والتغيير المرة دي شمل وجهي الجنيه. فالوجه الأمامي للجنيه والأول مرة يحمل صورة شخص، وكان الشخص ده هو عم إدريس، وده السبب في اشتهاره باسم جنيه الفلاح. وعم إدريس الأقصري ده كان أحد الخدم الملازمين للأمير أحمد فؤاد من وهو صغير، وبيقال إنه في أحد الأيام صحي عم إدريس من نومه وجري على الأمير أحمد فؤاد وقال له إنه شافه في المنام بقى ملك مصر. فالأمير أحمد اللي كان توليه الحكم أمره مستبعد وقتها ضحك وقال له طب لو حصل أنا هطبع صورتك على الجنيه. ويبدو إن الملك أحمد فؤاد الأول وفى بوعده علشان يكون أول جنيه يحمل صورة شخص. أما التغيير الثاني فشمل الوجه الثاني من الجنيه، واللي كان دايما عليه مجموعة زخارف واسم البنك الأهلي، لكن المرة دي تقرر طبع صورة جامع المنصور قلاوون وسط مجموعة من الزخارف. استمر جنيه الفلاح أو جنيه عم إدريس تقريبا 4 سنين، ولكن في 1930 يعني في عهد الملك أحمد فؤاد الأول برضه تم طبع شكل جديد للعملة، وشهد العام ده لأول مرة وضع علامة مائية على الجنيه كأحد وسائل الحماية الإضافية لمنع تزييف العملة، بعد ما كانت الطريقة المتبعة هي الاعتماد على نوع معين من الأوراق والزخارف الدقيقة والألوان المتداخلة. وفي 23 أبريل 1930 أصدر البنك الأهلي المصري نموذج جديد للجنيه. الوجه الأول عليه صورة تمثال الملك توت عنخ آمون، والوجه الثاني فضل زي ما هو عليه صورة جامع المنصور قلاوون. أما العلامة المائية كانت لتمثال أبو الهول. وعلى ذكر سنة 1930 فلو رجعنا لما بعد الحرب العالمية الأولى ومع الاستفادة الاقتصادية اللي أدت لتراجع الديون أدت برضه لزيادة ثروات المصريين اللي قدروا إنهم يسددوا كتير من ديون الرهن العقاري علشان تنخفض ديون المصريين للبنوك من 43 مليون سنة 1914 انخفضت ل 26 مليون سنة 1930. ولكن في سنة 1931 ينخفض سعر الجنيه المصري قصاد الدولار الأمريكي، بقى الجنيه الواحد يساوي 4.6 دولار. وسنة 1932 انخفض مرة تانية وبقى الجنيه الواحد يساوي 3.6 دولار. ولكن في سنة 1933 يرتفع الجنيه قصاد الدولار ويوصل الجنيه الواحد ل 4 دولار و34 سنت، وده بعد قرار الولايات المتحدة الأمريكية بخفض القيمة المعدنية للدولار الأمريكي بنسبة 60% تقريبا. كنا عاملين حلقة بعنوان الدولار فيها تفاصيل أكتر، روحوا شوفوها، هنسيب لكم الرابط في وصف الفيديو والتعليقات. وفي سنة 1934 ترتفع قيمة الجنيه المصري قصاد الدولار بل وتتخطى كمان حاجز ال5 دولار، وبقى الجنيه الواحد يساوي 5 دولار و16 سنت، وفضل على المستوى ده إنه أكتر من 5 دولار لسنوات. وفي 1936 يتوفى الملك أحمد فؤاد الأول ويخلفه ابنه فاروق على العرش، وينصب فاروق ملكا على مصر. وبعد ما تولى فاروق الحكم مصر في 3 سنين تقريبا في 1939 يشهد الجنيه المصري تراجع امام الدولار لحد ما نوصل لشهر سبتمبر 1939 وتندلع الحرب العالميه الثانيه، واللي ربما كانت نتائجها على مصر مش بس زي الحرب العالميه الاولى، دي كانت احسن بكتير. فمع بدء الحرب انخفض الجنيه المصري ل 4 دولار و32 سنت، وللعلم فضل طول 10 سنوات لاحقه اسعار الجنيه المصري مستقره عند 4 دولارات تقريبا، يعني ب 25 قرش تشتري 1 دولار. وفي 1940 قررت الحكومة المصرية إلغاء صندوق الديون الخارجية بأنها حولت الدين الخارجي لدين داخلي، بعد ما أصدرت الحكومة سندات مالية يشتريها أبناء الشعب المصري، وخدت الفلوس دي وسددت بيها كل الديون الأجنبية. وإن كانت فعلا الحكومة وقتها قدرت تتخلص من الديون الخارجية كلها، إلا أنها حولت الأزمة إلى ديون داخلية بتظهر في موازنة الدولة، خاصة إن أجل سداد السندات للي اشتروا الفوائد والأقساط يعني في منها اللي بيمتد لسنوات طويلة بتوصل لحد سنة 1973. ولكن بشكل أو بآخر أصبحت مصر غير مديونة خارجية. وبعد انتهاء الحرب العالمية الثانية في 1945 وقتها قدرت إيرادات مصر ومكاسبها من الحرب ب 500 مليون جنيه، ده غير أن المملكة البريطانية العظمى خرجت من الحرب مديونة لمصر بمبلغ 430 مليون جنيه لنفس السبب بتاع الحرب العالمية الأولى، وهو فكرة عدم توفر الذهب وإصدار بريطانيا سندات تتعهد بسدادها.
ولو رجعنا بالزمن لما كانت ديون مصر الخارجيه 126 مليون جنيه بس، فقرر الديانه ان هم يعينوا مراقبين اجانب داخل مصر بيطلعوا على كل تفاصيل الموازنه لضمان سداد الديون. الغريب بقى ان مصر ما طلبتش المعامله بالمثل، وطلبت تعيين مراقبين مصريين في بريطانيا لضمان سداد ديونها اللي مش 126 مليون، دول 430 مليون جنيه، ومش مجرد فلوس، ده كان ذهب حقيقي. حاجه غريبه فعلا. عموما مع التغيرات الاقتصاديه الكبرى اللي حصلت في العالم كنا اتكلمنا عنها في حلقه صندوق النقد، ممكن تشوفوها، هنسيب لكم الرابط في التعليقات. قررت مصر في يوليو 1947 فك ارتباط الجنيه المصري بالجنيه الاسترليني، بعد ما كانت من اوائل الدول اللي انضمت لصندوق النقد الدولي اللي انشأته القوى العسكريه والاقتصاديه الجديده الولايات المتحده الامريكيه، اللي انتصرت انتصار ساحق في الحرب. ورغم كده كان الجنيه المصري الواحد وقتها يساوي $4.13 سنت. وفي نفس السنه 1947 كانت قيمه الجنيه المصري بتساوي 3.7 جرام من الذهب، 4 جرام ذهب تقريبا يعني، بعد ما كانت في اول اصدار الجنيه بيساوي اكتر من 7 جرام. على كل حتى وقتها رغم الانخفاض كنت تقدر تشتري جرام ذهب ب 25 قرش. عشان نقرب الصوره بس، علشان تشتري جرام الذهب دلوقتي في سبتمبر 2022 فانت هتدفع على الاقل 1300 جنيه، ده بحساب ان سعر اقيه الذهب متخطي 40,000 جنيه والاقيه 30 جرام تقريبا. بحسبه ثانيه الجنيه الذهب وقتها كان ب 97 قرش تقريبا، اما دلوقتي الجنيه الذهب معدي 9000 جنيه مصري. يعني الجنيه الذهب اللي كان ب 97 قرش دلوقتي بقى ب 900,000 قرش. وبالعودة مرة تانية للجنيه، وبعد 14 سنة من حكمه لمصر يقرر الملك فاروق انه الجنيه المصري يحمل صورته، علشان يكون الملك فاروق هو الحاكم الوحيد لمصر في تاريخها حتى الآن اللي حط صورته على العملة المصرية الورقية. وفي يوليو 1950 يصدر البنك الأهلي المصري ورقة من فئة الجنيه على وجهها الأول صورة الملك فاروق الأول، والكتابة على الوجه ده كانت كلها باللغة العربية، أما على الوجه الثاني فكان عليه صورة كشك تراجان الأثري ومعبد إيزيس بجزيرة فيلة، وكانت الكتابة عليهم باللغة الإنجليزية. وبعد الانقلاب على الملك فاروق، كنا عاملين حلقتين عن الموضوع ده، نسيب الروابط في التعليقات، قرر وقتها اللي هو محمد نجيب الاحتفاظ بنفس شكل وتصميم الجنيه المصري، لكنه فقط أزال صورة الملك فاروق من على الجنيه وأعاد صورة الملك توت عنخ آمون، وظل الوجه الثاني للجنيه كما هو دون تغيير. وطول السنين دي كانت بريطانيا بتسدد لمصر ديونها بعد ما طلبت من مصر تقسيط الديون، وبالفعل فضلت بريطانيا العظمى تدفع أقساط ديونها لمصر حتى بعد الانقلاب على الملك وصول تنظيم الضباط الأحرار لرأس السلطة. وفي مطلع 1956 كانت الديون البريطانية انخفضت من 430 مليون جنيه ل 300 مليون جنيه. وفي يوليو 1956 يقرر الرئيس جمال عبد الناصر تأميم شركة قناة السويس علشان يندلع العدوان الثلاثي، واللي معاه تعلن بريطانيا انها مش هتسدد 300 مليون جنيه بعد تأميم عبد الناصر لقناة السويس وممتلكات الأجانب. وبكده تكون بريطانيا حرفيا حرامية مستولت على نص رصيد الذهب المصري الخالص وما ترجعه او تسدد ثمنه. وبعدها اصدرت لينا شويه اوراق تحت مسمى سندات ديون، ولما الدين ده وصل ل 300 مليون جنيه قالت بريطانيا لمصر انتوا بترجعوا الحاجات اللي احنا سرقناها منكم؟ طب والله ما احنا دافعين الديون اللي علينا. وبعدها ب4 سنين تقريبا وفي سنه 1960 يتقرر سحب امتياز طباعه العمله من البنك الاهلي المصري، الامتياز اللي كان المفروض ينتهي اصلا في 1948 تقريبا، اللي هي بعد 50 سنه من 1898 تاريخ منح امتياز اصدار العمله. عموما في 1960 يصدر الرئيس جمال عبد الناصر قانون بقرار جمهوري ينص على إنشاء البنك المركزي المصري ومنحه حق إصدار أوراق النقد المصرية. وبكده في بداية الستينات فمصر مش مديونة خارجيا بجنيه واحد حتى لأي جهة، وأنشأت بنك مركزي لإصدار العملة بدل ما كانت بتطبع في دور إنجليزية. وكمان قيمة الجنيه المصري كانت كويسة، يعني في سنة 1961 كنت ب 35 قرش تشتري $1. سنة 61 أمريكا كانت بتحكم العالم فعليا، ورغم كده كانت مصر عملتها أقوى، الجنيه الواحد يساوي $3 تقريبا. وعشان لو البعض مش مستوعب أو هيقول إزاي بس الكلام ده، يعني لو لقينا مثال حالي هو الدينار الكويتي اللي بيساوي $3.20، يعني ب 32 فلس تقريبا تشتري $1. ونوصل لسنة 1962 وتندلع ثورة سبتمبر اليمنية. في أكتوبر يقرر عبد الناصر وعامر دعم الثورة اليمنية عسكريا، الدعم الغير محسوب سياسيا وعسكريا وبالتأكيد اقتصاديا. ففي 1962 انخفضت قيمة الجنيه شوية وبقى الدولار الواحد يساوي 40 قرش، وبعدها في 63 تدفع 43 قرش ثمن لدولار واحد. وفي نفس السنة 63 تكون أمام إصدار جديد للجنيه مميز بالألوان الأخضر والأبيض واستبدال العلامة المائية بعلامة النسر، وعلى وجه صورة
صورة الملك توت عنخ آمون، والوجه الثاني خطوط وزخارف هندسية متداخلة ومكتوب لأول مرة صدر عن البنك المركزي المصري. وفي 1967 تتعرض مصر لهزيمة من الكيان الصهيوني اللي أدت لتدمير كتير من قدرات الجيش المصري. الهزيمة اللي أدت برضو لخسائر اقتصادية كبيرة زي توقف الملاحة في قناة السويس، وكمان خسارة سيناء بالكامل بكل الثروات اللي فيها. ممكن تشوفوا حلقة الهزيمة، هنسيب الرابط في التعليقات. وطبعا كلفة بدء حرب الاستنزاف وإعادة بنى الجيش فما كان من عبد الناصر إلا أنه قرر الاستدانة من الخارج. وآخر سنة 1968 يقرر البنك المركزي المصري طباعة جنيه جديد بإدخال بعض التغييرات في الشكل، والأهم في وسائل حماية الجنيه من التزوير، لما استخدم البنك المركزي الخيط المعدني اللي بيمر داخل الجنيه، إضافة للعلامة المائية واللي كانت المرة دي صورة رأس تمثال الكاتب المصري القديم. وأصدر البنك المركزي ورقة من فئة الجنيه على وجهها صورة مسجد قايتباي وسط زخارف عربية، في حين الوجه الثاني كان عليه صورة معبد أبو سمبل الكبير، جنبها واجهة المعبد الصغير وسط رسوم وزخارف من الحضارة المصرية القديمة. وفي سنة 1970 يتوفى الرئيس جمال عبد الناصر، وبعد ما كان مستلم مصر وهي عليها صفر ديون خارجية ترك مصر وعليها ديون بقيمة $1,700,000,000. ومع تولي الرئيس محمد أنور السادات للحكم، احنا كنا عاملين عنه حلقة خاصة هنسيب الرابط في التعليقات. مع تولي السادات حكم مصر ما اهتمش كتير بموضوع تغيير شكل الجنيه، وفضل الجنيه بنفس شكله. وفي ظل الاستعداد لحرب التحرير، تحرير سيناء، سلك السادات نفس طريق عبد الناصر في الاستدانة من الخارج، ولكن بشكل أكبر بكتير. ورغم كل ده كان الجنيه المصري لا يزال محتفظ بقيمته قصاد الدولار الأمريكي من سنة 1963. هي يعني في سنة 1972 كنت تشتري الدولار الواحد ب 43 قرش، وفي نفس الفترة كانت العملة الورقية مقسمة لفئات رئيسية: 1 جنيه، 5 جنيه، 10 جنيه، و20 جنيه. وفي سنة 1973 سكت مصلحة سك العملة عملة معدنية فئة 10 مليم اللي كان عليها النسر. وللعلم مصلحة سك العملة المصرية صدر قرار ملكي من الملك فاروق الأول بإنشائها في 1950، ولكن افتتاحها حصل بعد 1952، وكان أول إنتاج ليها في 1954. وبالعودة للجنيه فزي ما قلنا فضل بنفس شكله وكمان قيمته، ويمكن كمان اتحسنت. يعني في سنة 1973 ارتفع الجنيه المصري مرة تانية قصاد الدولار إلى 40 قرش بدل من 43 قرش. وبعد حرب أكتوبر ولحد سنة 1978 كان الدولار الأمريكي بيساوي 39 قرش. ولكن في سنة 1979 ومع التغيرات الاقتصادية اللي حصلت واعتماد سياسة الانفتاح الاقتصادي، خسر الجنيه المصري تقريبا نص قيمته مرة واحدة، وبقى الدولار الأمريكي الواحد يساوي 70 قرش. وفي 15 مايو 1979 أصدر البنك المركزي المصري ورقة نقدية جديدة من فئة الجنيه، وكانت المرة دي بحجم أصغر من كل العملات اللي سبق طبعها، طبيعي يكون أصغر، وكمان في تصميم جديد يغلب عليه اللون البني بدرجاته. في وجهه الأول صورة مسجد السلطان قايتباي مع زخارف عربية، في حين الوجه الثاني عليه معبد أبو سمبل، وعلى جانبي صورة المعبد فيما يعرف الخرطوشتين واللي فيهم رسومات وكتابات هيروغليفية. وده طبعا التصميم اللي مستمر لحد تاريخ كتابة الحلقة في سبتمبر 2022. ومع نهاية عهد السادات اللي انتهى خلال السنوات الأخيرة من حكمه ما يعرف بسياسات الانفتاح الاقتصادي والتوسع في الاستيراد من الخارج، واللي ضغط على موازنة الدولة، وبقى كل سنة بيزيد العجز، ومبقاش في طريق قصاد السادات لسد العجز غير الاقتراض من الخارج. علشان في نهاية حكم السادات في سنة 1981 وصلت الديون الأجنبية على مصر ل 15 مليار دولار، يعني زادت تقريبا 15 ضعف في 11 سنة هي مدة حكم السادات. ومع وصول الرئيس محمد حسني مبارك ونهاية الحرب وتوقيع السلام مع كيان الاحتلال وحصول مصر على معونة أمريكية يبدو أنها طمنت الحكومة، استمر مبارك في سياسة الاقتراض دون خطة اقتصادية واضحة، وزيادة الديون المصرية في ظل ترسخ نمط استهلاكي أكتر بدأ يتغلغل ويسيطر على المصريين، خاصة الطبقات العليا منهم اقتصاديا واجتماعيا، وانخفضت قيمة الجنيه أكتر. ومن التغييرات اللي طالت العملات المصرية المتداولة، ففي سنة 1984 أصبحت فئة ال5 قروش اللي هو الشلن عليها صورة الأهرامات، وفئة 10 قروش اللي هي البريزة عليها صورة النسر، والعملة المعدنية فئة 20 قرش اللي هو الريال عليها صورة جامع محمد علي. أما قيمة الجنيه قصاد الدولار في 1979 كانت 70 قرش، وفضلت على المستوى ده لمدة 9 سنين تقريبا. لكن في سنة 1989 ينخفض الجنيه قصاد الدولار ويوصل ل 87 قرش. وبالعودة للديون، فبعد أقل من 10 سنين من حكم مبارك وكنتيجة طبيعية لغياب التخطيط الاقتصادي والاعتماد على الاستيراد مقابل ضعف في تصدير المنتجات المصرية،
فبعد ما كانت الديون الأجنبية في بداية عهد مبارك 15 مليار دولار، وصلت الديون الخارجية سنة 1990 ل 52 مليار دولار، بزيادة 37 مليار دولار في 10 سنين. وفي 1991 ظهرت لأول مرة عملة معدنية فئة 25 قرش اللي هو الربع جنيه، وبنقول لأول مرة عشان كان في طبعا الربع جنيه الورق اللي كان عليه صورة القطن الشهيرة. وكانت العملة المعدنية الجديدة مثقوبة من المنتصف، وتعرف وسط الناس في مصر بالربع جنيه المخروم. ويبدو ان الاسم يلائم اكثر الاقتصاد المصري وقتها، لانه مع بداية التسعينات واعلان نظام مبارك عن سياسة الاصلاح الاقتصادي تراجع الجنيه المصري بشدة، وفقد تقريبا 50% من قيمته قصاد الدولار، والاول مرة في تاريخ العملة المصرية يتجاوز الدولار الجنيه المصري. ففي سنة 1990 اصبح الدولار الامريكي الواحد يساوي 150 قرش، يعني علشان تشتري من البنك 1 دولار هتدفع جنيه ونص، ودي اول مرة تحصل منذ 91 سنة من تاريخ طباعة اول جنيه مصري. مش عارفين موضوع الاصلاح الاقتصادي ده مش ظابط مع مصر ليه؟ كل ما نيجي نصلح الاقتصاد الجنيه يضرب. وفي سنة 1991 يفقد الجنيه أكتر من 50% من قيمته، ويبقى الدولار الواحد ب 3 جنيه و14 قرش. واستمر الجنيه المصري في الهبوط والدولار الأمريكي في الارتفاع. وخلال الفترة من 1994 ولحد 1998 استقر سعر الدولار تقريبا عند 3 جنيه و39 قرش. وفي سنة 2002 تراجع الجنيه قصاد الدولار يتخطى حاجز ال 4 جنيه، يعني ب 25 سنت أمريكي تشتري 1 جنيه، بعد ما كنت ب 25 قرش مصري تشتري 1 دولار. زعلان من الدولار ابو 4 جنيه؟ في السنه اللي وراها على طول، ونقصد سنه 2003، يقرر نظام مبارك تعويم الجنيه المصري علشان ينخفض سعره ويوصل الدولار الواحد ل 6 جنيه و28 قرش، وفضل على المستوى ده لحد سنه 2004. ولكن من 2005 يحصل تحسن في قيمه الجنيه قصاد الدولار، ويظل في ارتفاع وهبوط، لكن محافظ على مستوى 5 جنيه، حتى لو كان بيوصل الدولار الواحد ل 5 جنيه و90 قرش، لكنه في مستوى ال 5 جنيه. وفي نفس السنه 2005 تقرر الحكومة سك الجنيه المعدني لأول مرة في مصر. وفي سنة 2006 بدأ البنك المركزي في توزيعه على البنوك وتوفيره بشكل كامل للسوق المصري. والجنيه المعدني بيتكون من معدن الصلب اللي بيكون مطلي بنوعين من المعادن، هما النيكل والنحاس. والوجه الأول للجنيه المعدني يتوسطه رقم 1 وكلمة جنيه قيمة العملة، ومكتوب على إطاره العلوي جمهورية مصر العربية، وفي وسط الإطار التاريخ الهجري والميلادي لسنة الإصدار، وبالأسفل مكتوب 1 باوند. أما الوجه الثاني للجنيه المعدني فبيحتل القناع الذهبي للملك توت عنخ آمون، وبنحاول الإطار بالكامل عبارة عن حلقة من نبات اللوتس رمز طيبة اللي كانت عاصمة جنوب مصر. وهنا خلونا نقول حاجة غريبة بتحصل في مصر تقريبا مع كل طرح جديد للعملة، ودي حاجة غريبة فعلا. مش عارفين ده قلة فهم ووعي من الناس، ولا عدم ثقة من الناس في الحكومة، ولا الأسباب تانية. في بداية طرح أي عملة أو أي فئة يتعامل الناس معاها بتشكك، لو بتقابل ناس كتير بترفض التعامل بيها، ودي جريمة بالقانون. قانون البنك المركزي أقر عقوبات على من يرفض التعامل بأي فئة من فئات العملة الرسمية للدولة، بتوصل لدفع غرامة لا تقل عن 10,000 جنيه، وتوصل حتى 100,000 جنيه. ده غير أن المادة 377 من قانون العقوبات نصت على معاقبة كل من يمتنع عن قبول العملة بنفس القيمة المتعامل بها بغرامة تصل ل 100 جنيه. طبعا احنا ما بنتكلمش عن رفض التعامل بالعملات المزورة، ولكن بنفاجأ أن بعد طرح عملة جديدة أن الناس بترفض التعامل بيها. ويمكن اللي يفتكر وقت 2006 هتذكر مواقف كتير. كان مثلا تلاقي بياع في منطقة أو سواق ميكروباص واحيانا موظف حكومي بيرفض تحصيل الفلوس او الرسوم او مقابل الخدمه بالجنيه المعدني، ويقول لك انا بتعامل بالجنيه الورق بس. وبعد فتره مناهده اسابيع شهور اقل او اكتر نلاقي اللي بيحصل العكس، ان الناس بدات ترفض تتعامل بالجنيه الورق، ويقول لك لا انا ما بتعاملش بيه، جنيه معدن بس، زي ما بيحصل دلوقتي مع 10 جنيه البلاستيك، ان في ناس بترفض تاخدها، ومع الوقت هتلاقيها هي اللي سايده والناس بترفض تاخد ال10 جنيه القديمه. ولو رجعنا للجنيه هنلاقي ان الخطا اكتر على الحكومه، مش قصه توعيه بس، لا ده لان بعد الجنيه المعدن البنك المركزي توقف عن طباعه الجنيه الورقي، وبقى كل اللي متداول منه في السوق هو الجنيه السابق طبعه، اللي كتير منه بقى قديم مقطوع مخروم دبلان مغسول. وهنا تظهر مشكله اكبر، ان المواطن ما بيعرفش يبدله، يعني مفيش وسيله سهله لتبديله، وان حتى في فتره لما كان بيتقال روح اي محطه بنزين هياخدوه منك، مع الوقت بقى يقولوا لك في البنزينه روح البنك، والبنك ما يرضاش يستلمه ويبدله، يعني اهدار لملايين على مستوى الجمهوريه. هل ده متعمد؟ مش عارفين. يعني العمله مش حاجه بسيطه، وكل خطوه بتتاخد فيها لازم تكون محسوبه جدا. النظام الحاكم فعليا بيمتلك كل اصول الدوله والشعب الحقيقيه، كل الثروات والمعادن والخيرات، وماسك الشعب في ايده ورق ملون او معدن مدهون. فعلى الاقل لازم الناس تحس بقيمه العمله دي، وانها هتفضل محتفظه بقيمتها حتى لو اتعرضت للغسيل او القطع.
وانه يقدر يستبدلها من الحكومه في اي وقت ايا كانت الكميه. ونرجع تاني لسنه 2006 مع بدايه التداول بالجنيه المعدني واستمرار التعامل بالجنيه الورقي، لكن مع التوقف عن طباعته بدون سبب معروف. وفي سنه 2007 ظهرت لاول مره عمله مصريه من فئه ال 200 جنيه. وفي نفس الفتره دي ولحد اواخر سنه 2010 فضلت قيمه الجنيه قصاد الدولار عند مستوى ال 5 جنيه للدولار الواحد، يعني ممكن نوصل ل 5 جنيه و50 قرش اكتر او اقل، ولكن ما وصلتش لل 6 جنيه. ومع اندلاع ثوره يناير ومع اعلان تنحي مبارك في فبراير 2011 وصل الدولار ل 5 جنيه 75 قرش تقريبا. ومع تولي المجلس العسكري حكم البلاد قرر البنك المركزي المصري انه يتخذ عدد من القرارات علشان يحافظ على معدل صرف مستقر للجنيه، وكان من ضمن القرارات دي وضع حد اقصى للسحب اليومي من البنوك ل 10000 دولار في اليوم. ولكن لو اتساب السحب 10 في اليوم هيقدر المودع يسحب مبلغ يقترب من 300,000 في الشهر، يعني 10 مودعين بس يقدروا يسحبوا حوالي 3 مليون دولار كل شهر، وده طبعا من وجهة نظر البنك المركزي هيشكل كارثة. ففي نفس القرار قال البنك المركزي ان الحد الاقصى للسحب الشهري هو 50,000 دولار بس، تسحبهم بقى طول الشهر، تسحبهم على اسبوعين، على 10 ايام زي ما تشوف، بس مش هتاخد غيرهم. تخيل انك مستورد عايز 1.5 مليون دولار علشان تجيب خامات تشغل مصنعك، فعايز تحول فلوس للمصدر 250,000 دولار مثلا كعربون، فانت هتقعد 5 شهور كاملين علشان تقدر تحول المبلغ اللي هو عربون. طب علشان تحول باقي المبلغ، او لو مبلغ العربون اكبر من كده هتعمل ايه؟ دي الازمه اللي كان فيها سوق العمل في 2011 بسبب قرار البنك المركزي. القرار ده كان المفروض الهدف منه الحفاظ على الدولار داخل البنوك لاطول فتره ممكنه، وطبعا مراقبه راس المال الاجنبي، الا ان القرار اتسبب في انخفاض الاستثمارات الاجنبيه داخل مصر، ومعاها طبعا تزايد العجز في الميزان التجاري، وكل ده اثر بشكل سلبي على الصادرات والصناعات المحليه بسبب ان الشركات كانت بتواجه صعوبه في تحويل ايراداتها بالنقد الاجنبي للخارج. وعدد تاني من الشركات توقفت تماما عن العمل بسبب عدم قدرتها في الحصول على المواد الخام من الخارج، وبكده ساهمت الحكومه في ازدهار السوق السوداء للدولار. فبقى اي شخص او شركه محتاجه دولار او عايزين يحولوا فلوسهم لدولار بتروح فورا للسوق السوداء بعيدا عن تعقيدات الحكومه والبنك المركزي. وطبعا من المشكلات الاقتصاديه وقتها انخفاض ايرادات السياحه والتاثيرات لموجه الاحتياجات الفئويه اللي نفذها عمال وموظفين في القطاعين العام والخاص، طلبوا خلالها في الحصول على مميزات اكبر واستعاده حقوقهم في المرتبات والبدلات. كل ده من المشكلات الاقتصاديه اللي منها ما هو عميق ومتجذر في الاقتصاد بسبب سياسات نظام الحكم المستمره من 1952 ومنها الجديد. كل ده وغيره ادى طبعا لانخفاض قيمه الجنيه مقابل الدولار. كان قد ايه الانخفاض ده؟ في نهايه فتره المجلس العسكري وعند حفل تسليم المجلس العسكري للسلطه الى الرئيس الجديد المنتخب في 30 يونيو 2012 كان سعر الدولار الرسمي 6 جنيه و5 قروش تقريبا، في حين ان سعره في السوق السوداء يتراوح ما بين 6 جنيه و30 قرش ل 6 جنيه و80 قرش. المفروض يتبادر لذهننا سؤال، ازاي رغم كل الازمات دي الجنيه ما انهارش بشكل كبير قصاد الدولار؟ هو ممكن يكون في اسباب كتير، لكن في سببين يقال انهم السببين الابرز والاوضح في الحفاظ على قيمه الجنيه. هو ان المجلس العسكري سلف البنك المركزي المصري مليار دولار. جابهم منين؟ ده مش محدد. المجلس العسكري كان معاه مليار دولار فاداهم للبنك المركزي للمساعده في وقف تدهور قيمه الجنيه. اما السبب الثاني هو ان المجلس العسكري بالاتفاق مع البنك المركزي قرروا دعم الجنيه المصري قصاد الدولار، وخلال سنه ونص بس خسرت مصر 21 مليار دولار من الاحتياطي النقدي الاجنبي بسبب سعي المجلس العسكري في الحفاظ على سعر صرف الجنيه. وبعد ما كان المجلس العسكري مستلم البلد من رئيس مبارك وهي فيها 36 مليار دولار احتياطي نقدي، سلم المشير طنطاوي البلد الى الرئيس مرسي وهي فيها 15 مليار بس، بالاضافه الى ان الديون الخارجيه على مصر وقتها كانت 34 مليار دولار. ومع تولي الرئيس مرسي الحكم في يونيو 2012 كان سعر الدولار وقتها زي ما قلنا في السوق السوداء حوالي ما بين 6 جنيه و30 قرش ل 6 جنيه و80 قرش، ومع احتياطي نقدي 15 مليار و500 مليون دولار. وبعد تشكيل الحكومه برئاسه الدكتور هشام قنديل بدات الحكومه المصريه في طلب قرض من صندوق النقد الدولي، وانطلقت المفاوضات بين مصر والصندوق. في نفس الوقت تقريبا قدمت كل من دول ليبيا وقطر وتركيا قروض ودايع لمصر بلغت 11 مليار دولار، تقريبا اغلبهم موجه لدعم الاقتصاد المصري وتوفير العمله الصعبه. وفي ابريل 2013 كانت المفاوضات مع صندوق النقد لسه ما خلصتش، خاصه بعد تصريحات الرئيس مرسي ان الصندوق ليه برنامج والحكومه ليها برنامج، وان برنامج الصندوق هيأثر على المواطنين خاصه محدود الدخل منهم، وان المفاوضات لسه مستمره ولكن حكومته لن ترضخ لاي شروط من الصندوق تتعارض مع مصالح المواطنين. وقتها كان الدولار تقريبا
في حدود 6 جنيه و90 قرش، ومع يوليو 2013 وحدوث الانقلاب العسكري يكون الدولار الواحد في حدود ال7 جنيهات، والديون المصرية الخارجية وصلت ل 43 مليار دولار، يعني زادت الديون حوالي 8 مليار دولار. أما الاحتياطي النقدي الأجنبي فكان 14 مليار و900 مليون دولار، يعني خلال سنة مرسي فقد الاحتياطي الأجنبي حوالي 600 مليون بس، مقابل 21 مليار فقدهم الاحتياطي في عهد المجلس العسكري. وخلال أول شهر المستشار عدلي منصور ارتفع الاحتياطي النقدي لحوالي 19 مليار دولار، لكنه في يونيو 2014 انخفض الاحتياطي ل 17 مليار دولار، في حين ارتفع الدين الخارجي لمصر ل 46 مليار دولار. أما سعر صرف الدولار فكان 7 جنيه و20 قرش، وخلال السنة دي بس دفعت السعودية والإمارات والكويت أكتر من 12 مليار دولار في صورة قروض ومنح، ده غير شحنات الوقود. أما في منتصف 2014 وبعد وصول المشير عبد الفتاح السيسي إلى مقعد الرئيس ظل الجنيه على مستوى تقريبا 7 جنيه و20 قرش أو أكثر قليلا. ولكن في سنة 2015 وعلى الرغم من استمرار الدعم الخليجي بمليارات إلا أنه تبدأ رحلة غير مبشرة لانخفاض الجنيه قصاد الدولار الأمريكي. ففي يناير 2015 سجل الدولار حوالي 7 جنيه ونص، واستمرت قيمة الجنيه في الانخفاض عشان في نهاية 2015 يوصل الدولار الواحد لحوالي 8 جنيه و25 قرش، وفي مطلع 2016 يستمر انخفاض الجنيه علشان يفاجئ الناس في مارس 2016 بتدخل البنك المركزي المصري اللي قرر يعمل تعويم جزئي للجنيه. والتعويم هو ان البنك المركزي يسيب تحديد قيمة العملة الوطنية للسوق، سوق العرض والطلب. يعني هل الناس جوه مصر وبره مصر بتشتري جنيه وتبيع العملات اللي معاها، ولا بتشتري بجنيه العملات التانية؟ ايه اللي بيحصل اكتر؟ وللاسف لعوامل كتير، منها ان مصر بتستورد كل حاجة تقريبا، ومنها عدم ثقة الناس في العملة، فالطلب على الدولار واليورو اكتر من الطلب على الجنيه، وده معناه ان قيمة الجنيه تفضل تنخفض. فهنا البنك المركزي يقرر تنفيذ التعويم، لكن جزئي، معناه انه هيفضل يتدخل في محاولة للحفاظ على سعر مستقر نسبيا علشان التضخم ما يضربش في البلد وتكون النتائج كارثية. وبالفعل بعد قرار مارس 2016 ينخفض سعر صرف الجنيه علشان يوصل الدولار الواحد لحوالي 9 جنيه. طبعا سعر الدولار في السوق السوداء كان غير، بيكسر ال9 ويوصل 10 و11 و12 جنيه. وفي مايو 2016 يقرر البنك المركزي المصري إعادة طبع الجنيه الورقي. وقتها صرح طارق عامر محافظ البنك المركزي ان الجنيه الورقي متداول، وان كل الامر ان البنك كان متوقف عن طباعته، وان قراره باعاده طباعه الجنيه الورقي كان بسبب حصول تصميم الجنيه المصري على جوائز دوليه في جمال التصميم، وده كمان دفعهم لدراسه اعاده طباعه النص جنيه الورق. في حين قال أكتر من خبير اقتصادي إن اتجاه البنك المركزي لإعادة طبع الجنيه الورقي بيعود في الأساس التكلفة على الحكومة. وإن كان الجنيه المعدني عمره الافتراضي أطول من الجنيه الورقي، إلا أن تكلفة الطباعة العالية بتوصل للضعف، وإن الجنيه المعدني بيكلف الدولة 60 قرش في حين إن الجنيه الورقي بيكلف 30 قرش بس. وده السبب في طباعة ما يقرب من 500 مليون جنيه خلال منتصف 2016، إلى أن جاء التعويم الثالث للجنيه. التعويم الأول كان في عهد مبارك زي ما قلنا، والتعويم الثاني في مارس 2016، وآدي التعويم الثالث في 3 نوفمبر 2016. احنا لقينا مصادر تانية بتقول ان التعويم الاول في عهد السادات، والتاني في عهد مبارك، والتالت في عهد السيسي. ولقينا مصادر بتقول ان في تعويمين في عهد مبارك، لكن التسلسل اللي احنا جمعناه وفضلناه هو اللي ذكرناه ده. يومها في 3 نوفمبر 2016 الجنيه فقد نصف قيمته قدام الدولار. والعلم التعويم ده جزئي برضه، مش تعويم كلي. في البنوك كان سعر الدولار حوالي 8 جنيه و80 قرش، وزي ما قلنا في السوق السوداء كان فارق. وقتها البنك المركزي كان عنده امل ان التعويم ده هيرجع العملات الاجنبيه مره تانية للنظام المصرفي الرسمي. وطلع كتير من الاعلاميين والصحفيين واللي بيوصفوا نفسهم انهم خبراء وروجوا ان قرار التعويم ده قضى تماما على السوق السوداء في مصر، بعد ما كانت مصر بتشهد ندره في توفير الدولار بشكل رسمي. لكن الاجراء اللي عمله البنك المركزي ادى لانخفاض شديد في قيمه الجنيه علشان يوصل الدولار الواحد لحوالي 20 جنيه مصري، ما يعني مباشره خفض قيمه الرواتب. مش الرواتب نفسها، الناس بتقبض نفس المبلغ بس ما بقتش تقدر تعمل بيه نفس الحاجات، ما يعني تراجع القيمه الشرائيه المصحوب بارتفاع اسعار كل حاجه تقريبا، من الكهرباء والغاز والبنزين للالبان والجبن والخضروات واللحوم وغيرها. لكن طبعا كانت زياده مفاجاه، ورجع مره تانية لاسعار 19 وبعدها 18 جنيه واقل. ومع نهايه 2016 كانت الديون الخارجيه المصريه وصلت ل 55 مليار دولار، وفي 2017 ارتفع الاحتياطي الاجنبي في مصر ل 36 مليار دولار. ارتفاع بدأ من لحظه تنفيذ قرار التعويم
السنوي اللي ممكن يكون موفر عملة صعبة للبنك المركزي، لكنه فعليا حرم السوق منها. لكن في نهاية نفس السنة 2017 ارتفعت برضو ديون مصر الخارجية عشان توصل ل 79 مليار دولار. وقتها سجل الدولار قصاد الجنيه المصري حوالي 17 جنيه و80 قرش. وبدءا من سنة 2018 تكون مصر أمام مجموعة من الثوابت في اقتصادها. الدين العام المحلي بيزيد، الدين العام الخارجي بيزيد، التضخم بيزيد، الجنيه قيمته بتقل. 4 بنود رئيسية بقت للأسف من الثوابت. وبخصوص بندين 3 و4 مش بنتكلم عن إحصاءات لشهر محدد أو ربع سنوي عشان محدش يجيب لنا خبر هنا ولا هنا صادر عن المركزي للإحصاء إن التضخم قل بنسبة كذا خلال فترة كذا مقارنة بالفترة كذا. ومش بنتكلم عن الفترات اللي وصل فيها الدولار لحدود 15 ل 16 جنيه مصري اللي بحسب البعض كان استثناء واللي ما استمرش كتير، وبعدها فضل الجنيه واخد منحنى منخفض. احنا بنتكلم عن الواقع وبنتكلم عن الإجمال، إن الديون بتزيد ودي مفيش فيها نقاش، وان التضخم بيزيد ومفيش حاجه غليت سعرها رخص. وبرضه محدش يقول لنا كنت بجيب الطماطم بكذا بعدها رخصت بكذا. يعني مفهوم نقصد ايه؟ مفيش حد فاتوره الكهرباء بتاعته قلت، مفيش رسوم استخراج ورقه كانت ب15 بقت ب10 مثلا، مفيش اسعار ملابس او اجهزه او مواد بناء قلت. يعني الجنيه بيضعف ومن سيء لأسوأ ولو بشكل متدرج وبطيء، لكنه مؤثر خاصة في ظل شح الدولار في السوق وزيادة الطلب عليه. ونوصل لمارس 2022 ويعيش الناس تجربة مشابهة للي حصل في 2016. فبعد ما كان سعر الدولار ب 16 جنيه تقريبا وساعات أقل، فجأة بقى الدولار ب 17 جنيه ونص. طبعا اتقال أسباب كتير واتقال إنها أسباب لحظية تخص الوقت ده بس، ولو ما كانتش حصلت ما كانش الجنيه هينخفض. وكان منها ارتفاع أسعار المواد الغذائية بسبب الأزمة الأوكرانية وانخفاض أعداد السياح في الوقت اللي بتعتمد فيه مصر على السياحة كأحد مصادر العملة الصعبة. ولكن حقيقة الأمور بالنسبة للجنيه المصري أعمق بكتير جدا من السببين دول، بدليل إنه في 2016 وصل فجأة ل 20 جنيه وما كانش في حرب ولا حاجة. فالموضوع أكبر من السياحة وأوكرانيا وروسيا وكمان الكورونا علشان يستمر الجنيه في الانخفاض ويرتفع لحد ما وصل مرة تانية لحوالي 19 جنيه و25 قرش لكل دولار. ده سعره في السوق الرسمي. أما السوق السوداء ففي سبتمبر 2022 وصل سعر الدولار ل 21 و22 جنيه، وفي تقارير صحفية قالت إنه بيوصل أحيانا ل 25 جنيه والناس بتشتري. كل دعاية إن السوق السوداء انتهت في مصر كانت غير حقيقية، بل العكس. أصبحت السوق السوداء أو الصرافة الرسمية وغير الرسمية هي السبيل الوحيد لمئات من التجار للحصول على الدولار لاستمرار أعمالهم، وهي السبيل لحصول مواطنين راغبين في تأمين مدخراتهم بالدولار بعد ما وصل الحال بالبنوك إنها بتمارس حالة امتناع عن بيع الدولار للناس. معاك دولار هناخد منك بالسعر الرسمي، معاك جنيه وعايز دولار كان غيرك أشطر. وكلنا تابعنا أزمة شركة شاي العروسة اللي طلعت رسميا بتستغيث إن البنك المركزي نفسه والبنوك الحكومية مش قادرين أو مش عايزين يوفروا لهم دولار لاستكمال عمليات الاستيراد. ويمكن الوضع ده للجنيه المصري اللي خلى أغلب تقارير المؤسسات الاقتصادية زي بلومبرج بتقول إن الجنيه مقبل على تراجع بقيمة 23%. يعني بيتوقعوا إن الجنيه بيفقد ربع قيمته خلال الفترة الجاية، وده معناه إن رسميا هيكون سعر الدولار الواحد ما بين 22 ل 24 جنيه. علشان كده احنا قلنا إن أزمة روسيا وأوكرانيا وإن كانت مؤثرة لكنها مش السبب الرئيسي، عشان الحاجات اللي بتأثر على قيمة الجنيه المصري قصاد العملات التانية وأهمهم الدولار ثم اليورو بتعتمد على أمور تانية هي مترسخة في الاقتصاد المصري طوال عشرات السنين، ومفيش حد سعى لحلول صحيحة وجذرية ليها. على رأس الأمور دي ما يعرف بميزان المدفوعات، وميزان المدفوعات ده هو أي معاملة مالية بتقوم بيها الدولة مع أي بلد تانية خلال فترة زمنية معينة، في الأغلب بتكون سنة. وفي ميزان المدفوعات هنلاقي الميزان التجاري اللي من خلاله بنقدر نحدد الفرق بين قيمة الصادرات وقيمة الواردات، ودي طبعا بتأثر بشكل مباشر في قيمة العملة، في قيمة الجنيه. كل ما بقى الميزان التجاري لصالحك فده مؤشر ان قيمة الصادرات بتاعتك اكبر، معناه ان الدول بتشتري منتجاتك حتى لو بتشتريها بعملة غير عملتك، فده هيساهم في دعم عملتك، هيوفر لك دولار او يورو كتير تقدر تشتري بيهم جنيه في اي وقت وتظبط العرض والطلب زي ما شرحنا. وكمان بتوفر احتياطي نقدي جوه البلد، بتوفر عملة صعبة في حال احتجتها انت كحكومة او انت كتاجر او مواطن، تخش اي مصرف او بنك وتشتري، وده يحقق نوع من الثقة اللي بينعكس على العملة المحلية. وطبعا العكس صحيح، وده اللي حاصل في مصر، ان الميزان التجاري فيه عجز مش فائض. قيمة الواردات، الحاجات اللي بنستوردها اكتر من قيمة الصادرات، وتقريبا مصر بتستورد كل
حاجة تقريبا، كتير منها أساسيات على فكرة، أساسيات للحياة مش كماليات ولا رفاهيات. بنستورد بالعملة الصعبة بترول وغاز، قمح وزيت ورز وسكر وشاي، خضروات وفواكه ولحوم، معادن ومستلزمات تصنيع ومواد بناء، أدوية ومستلزمات طبية، ملابس وأحذية وأقمشة وغيره. طبعا لازم وقتها هيرتفع الطلب على الدولار عشان يتم توفير مليارات لشراء كل اللي فات ده وغيره، وده بيؤدي لارتفاع العملات الأجنبية أمام الجنيه. طبعا ده واحد من الأسباب، وفي سبب تاني وهو ما يعرف بالدين السيادي، سندات أو أذون الخزانة اللي بتصدرها الدولة بالعملة الأجنبية. كل شوية نسمع في الأخبار يقول لك مصر تصدر أذون خزانة بمليار دولار، فأنت تفرح، لكن أذون الخزانة دي ديون. مصر بتكتب على نفسها كمبيالة أو وصل أمانة، وتقف وسط الكوكب وتقول مين ياخد وصل الأمانة ده ويسلفني المبلغ المكتوب فيه واسدد له بعد 5 سنين بفايدة 12% مثلا. فتلاقي حكومات تاخد من مصر وكمان مستثمرين وشركات حتى تسلمهم الحكومة وصل الأمانة وتاخد منهم الفلوس سلف، وتفضل تسدد في فوائد السلفة وأصل السلفة. الفكرة انت هتعمل ايه بالفلوس دي، بالقروض دي؟ هتعمل مشروعات انتاجية توقف البلد على رجلها فتكسب أرباح تسدد بيها، ولا احنا بنروح نشتري بالقروض دي الأساسيات ونسد عجز الجنيه قصاد الدولار ونطلع نقول عندنا زيت يكفي 6 شهور وقمح يكفي 7 شهور، وبعد سنة نفاجئ ان سداد ايصال الامانه قرب فنكتب ايصالات امانه جديده علشان نستلف جديد نسدد بيها اقساط الديون اللي علينا، او نروح نلجا للاحتياط النقدي او نعمل مفاوضات جديده مع صندوق النقد الدولي وغيره علشان في 2022 توصل ديون مصر الخارجيه لاكثر من 150 مليار دولار، يعني بزياده قدرها اكثر من 100 مليار دولار منذ 2014. 100 مليار دولار قروض، بخلاف المنح والمساعدات والهبات اللي حصلت عليها مصر بعد 2013. في كل الاحوال وفي سبتمبر 2022 ما يعني مرور 123 سنة على إصدار أول جنيه مصري، وبعد ما كان الجنيه الواحد بيشتري 5 دولار أمريكي أصبحنا دلوقتي الدولار الواحد بيشتري 20 جنيه مصري. رحلة عجيبة خاض وشاف فيها الجنيه المصري والمواطن المصري الكتير، رحلة لسه في تفاصيلها الكتير ولسه جاي فيها حكايات. فكان يا مكان اعمل لايك للفيديو لو عجبك، واشترك في قناتي بكر المصري وقول لنا رأيك في تعليق، وشارك الفيديو لو حابب تدعمنا، واستنونا. كان يا مكان. انا اقدم واحد في العماره. ده انا سيد بيتي.